اسف بس مش حاجه بس سيب خلاص بس بلعبها كنت بحاول اديها ايه انت ايه اللي انت لابسه ده ايه لعبها ايه لعبها يعني بتلعبها ما حصلش حاجه يا فندم كل ده انا يعني شوف لو سمحت شوف روح كده شوف لي مين موقفك هنا شوف لي مين موقفك هنا يلا اخلص حبيبي خلاص انا اسف يا فندم انا طب اقلع وروح دورك على شغلانه ارحم لك بطل بقى بطل شغل تفاهه يا تافه لا حضرتك انا مش تافه زاد انت مستفز ومن هنا بدا التدخل يختلف والانفعال يزيد